يا الله يا رحمن يا رحيم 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 يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا رحيم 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 إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي
إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. اللهم حسن مرادنا يا محصل المرادات. اللهم حسن مرادنا يا محصل المرادات. اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض. اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض. اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض. يا حي يا قيوم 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 يا حي
قيوم يا حي يا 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 قيوم إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي اللهم حسن مرادنا يا محسن المرادات اللهم حسن مرادنا يا محسن المرادات اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض لا إله إلا الله محمد رسول الله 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 لا إله إلا الله محمد
محمد رسول الله لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي اللهم حسن مرادنا يا محسن المرادات بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا